هلو هلو يا حلوين، هذا اخر فيديو راح انزل لكم العزيمة الرمضانية. هاي كانت عزيمة مسويتها اني لصديقتي ورا عزيمة صديقاتنا بيوم. قلت لها لعد بس انت تسوين عزيمة صديقاتك، اني هم راح اعزم صديقتي. فسألت صديقتي شنو مشتهي اسوي لك فطور، وقالت لي انت كل شي من ايدك طيب. اني كنت كلش مشتهية مرقة باذنجان، وهي هم تحب الباذنجان مثلي، فقلت يلا خل اسوي تمن ومرقة باذنجان. واي اني اسميه باذنجان مو باذنجان. وبهاي المناسبة ما اعرف شلون اصارحكم واقول لكم انه اني كنت مستحيل اكل باذنجان من كنت صغيرة، ومتندمه على كل يوم فات من حياتي كانوا اهلي طابخين بيه باذنجان واني ما قبلت اذوقه. بس يلا على قولتهم اللي فات مات، واحنا اولاد اليوم. وهسه اعوفكم من هذا الحكي كله وبس شوفوا لي هذا المنظر. واكيد مو قصدي على منظر الحلويات، قصدي على منظر السفرة اللي اني سويتها. وهاي الكنافه جبتها جاهزة وبس حميتها، يعني مو اني سويتها. وطبعا لازم نختمها بالشاي اللي جبته وياي من العراق. وبس.